علي، السلام عليكم، شلونك؟ شلون السفرة الليلة؟ حبيبي، وعليكم السلام. والله حرامات فاتتنا، بعد شو نسوي؟ بعد عبانا التمر نجي. موجود. هسه شنو الوجبة اليوم؟ شو اشرح لنا بالله، اشرح. اشرح لنا عن الصينية. الوجبة دجاج مشوي على الفحم ايه. والتكة العراقية. لحم شنو؟ لحمي ايش هذا؟ اللحم عجل خالص. اه جيد، وبعد شو بعد شوف لنا شو اسمه ابو رعود، حياك الله. والطماطم زينة مشوية. يا ابو علي. إيه، عاشت ايدك. اشوف بعد هنا. والبصل هنا. عندنا هاي الدجاجة الثالثة بعد هي. هنا عندك البصل الشوي. ما شاء الله، صلى على محمد وال محمد. جيب الوصلة. قواك الله ابو علي. الله قوي حيلك، هاي بعد شوي اكل ويانا كافي. لا لا، هاي عاشت ايدك. والله إيه، عاشت ايدك. نروح نسلم على ابو علي. ابو علي، مساء الخير. نايم ابو علي، استوى قاعد. شلونك؟ شو ضايج؟ لا، ليش رايك؟ ها. مبتسم، ابتسم لك ابتسامة عريضة. نقص ابو عبد الله. ابو عبد الله، اي والله اكو فراغ هنا صار هسه. اي والله صديق، مكانه خالي، خرب بيت عليك ابو عبد الله. صحيح بعيد بس قلبي شعر بيك. الله اكبر. حزين وظال بس اكتب. شعر بيك. عجيب شلون باقي اسود. شعر بيك. وانا فرقك ما ظل شعر بي. شيبني ها هذا هسه- الصبح، خلي الكاميرا عليه. من هذا الارض الجميل. باب شوف الشيبات اليوم هنا نطلع. إيه، صحيح. اخ اخ، لا حول ولا يلا شو تسوي؟ يلا هاي ابو علي، وانا عامر العمري دا يخابر. قوة. اي والله استاذ. طب لا تصور. كملت؟ كملت كملت، ما يا الله. طلعت لي. ايه. اي والله. هسه نتوجه للبرج بعد، نتوجه للبرج فلوح. يلا نتوجه هسه، كملنا ان شاء الله. ان شاء الله نتوجه هناك. بالتوفيق. تعال يا حسين. نخرج قواكم. سفرتنا وان شاء الله. قواكم الله، ايش سوى؟ لا والله حيلك. يا الله يا الله يا الله يا الله، يلا ابو علي، وين الفورزه؟ دفن ابو علي. وحسين برا عبيد زينة. يلا كيف نشيل الاغراض يلا.